ماشي تسمع الغونو، حيت غونو كيفيقوه ما قبل منا ساعات، حنا نبدلوا الساعة باش يلا يتقادوا معاهم. حنا راه ماشي العبيد ديال غونو، حنا بغينا المستثمرين يحترمونا ونحترموهم وما يفرضوا علينا حتى شي حاجة. وبهذه المناسبة انا كنشد مع جميع الناس، وخصوصا الناس اللي عندهم وليدات صغار كيفيقوا بهم في النبوري في الظلمات وغاديين بالدراري في المدرسة. اش هذا الحماق هذا؟ حنا فقدنا السيادة ديالنا كاملة ولا شنو؟ ما بقيناش نقدروا نقروا حتى في هذه المسالة هذه. انا كنقول السي العثماني ملي كان قبل بهذه المسالة وقبل باشياء اخطر اللي كترهن حتى المستقبل ديال البلاد، ماشي معقول. انا كنظن هذه الحكومة ما عرفتش واش غادي تبغي تستجب، لان ما بغياش تستجب حتى حاجة. هي تظن واهمه ولا كتبغي تقنع راسها بان كل شيء اللي كتعملو راه مزيان، ولهذا ما تتسمعش. كاين الحراك، الجيل الجديد، الناس كتنتحر، الناس ما فرحاناش، الناس كتمشي بالباتيرات، الاطباء ديالنا كيمشيو لينا الخارج، المهندسين كيحلموا غير بالهجرة، وهي ما كتفهمش هادشي.